كاين غير الصداع دابا، غادي يجبدوا على الصداع. اجيو اجيو الدراري، اجيو لهنا. اللي وقع هنا في هذه المقابله، فانا بالنسبة لي الا كانت كره هكذا نقدر نقول لكم الله ينعل بوها كره، الله ينعل بوها حاله، الله ينعل بوها تنظيم. اللي نقدر نقول بان راه بزاف الناس مصابين هنا في الجنبات ديال الملعب، كاين اغماءات، l'ambulance باقا ما جاتش، l'ambulance باقا ما جاتش. فانا نقول لكم كاين اغماءات كثيره، وما بغيتش نقول بان ربما هناك حاله ديال الوفاة او ربما الله اعلم، لان الحالة اللي عليها واحد الشابة مغيبه، كلشي شاد راسو، واش ماتت الله اعلم، لان كلشي خايف، l'ambulance باقا ما وصلاتش، الاغماءات كثيرة وكثيره جدا، لا في صفوف العنصر النسوي، لا في صفوف الجماهير، لا في صفوف رجال الامن، لا في صفوف الاطفال الصغار. فحاله وقعات خطيرة جدا بسبب مقابله فريق الرجاء والاهلي. كاينين الاصابات كيف كتلاحظوا، كاينين الاصابات خطيرة في هذه المقابله. l'ambulance خاصها تحضر. الا كانت هذه المقابلة تسبب لنا في كارثة فبالناقص من الكره تقصى، لا بغات تقصى، الله ينعل بوها الكره في هذا المغرب، الله ينعل بوها التنظيم لا كان بهذا الشكل، وحنا كنحلموا اننا ننظموا كاس العالم، فلا كان بهذا الشكل غير بالصحه. هذا واقع، ما غادي نجاملو، ما غادي نزايدو، ما غادي نقصو. اليوم الجمهور كبير وكبير بزاف، والتنظيم ربما هذا الجمهور غلب على التنظيم، فباش توصل شابه ان الناس يشدوا راسهم ويقولوا بانها ماتت، فهذه غادي نقول حسبي الله ونعم الوكيل. ما بغيتش نبين الصورة ديالها مراعاة للعائلة ديالها، مراعاة لها هي، مراعاة لحقوق الانسان، بزاف الامور. فاللي كاين هو ان تم التدافع، رش الجماهير بالمياه من اجل التفرقة ديالهم، لان العدد كبير وكبير جدا. هناك اصابات في صفوف الجماهير، هناك اصابات في صفوف الجماهير، اصابات خطيره، هناك اغماءات، هناك اغماءات، فكنتمناو خير. هناك اصابات كذلك لا في صفوف الجماهير، لا في صفوف الامن، لا في صفوف العنصر النسوي، بزاف ديال الناس اللي تعطبوا، ف التدافع هادشي اللي كيتسبب. كنتمناو خير ان شاء الله لجميع المصابين، كنتمناو لهم طول العمر. انا ما كتهمني الان لا رجاء لا وداد لا حتى شي حاجه، كتهمني ارواح الناس. دير بالك اخويا، اي واحد جا باغي يتشاهد مقابله في كره القدم، الا بانت لك اخويا فيها الخطر، فالحياة ديالك اولى من المقابلة في كره القدم، لان عندك ابناء، عندك امهات، عندكم عائلات. بالناقص من الكره لا كنت غادي نفقد حياتي بسبب كره القدم. هناك اصابات في صفوف المشجعين، هناك اغماءات، هناك اصابات حتى في صفوف رجال الامن، كل شيء معطوب. علاش؟ هذه مقابله كتبقى في اطار كره القدم، لاعبين غادي يستافدوا ماديا، وجماهير غادي توفاو، ولا عائلات غادي يتموا لهم الابناء ديالهم، فما كاين لاش في هذه الكره هذه. اللي غادي نقول حسبي الله ونعم الوكيل. اي شخص مازال كيتواجد هنا ومازال طامع انه يدخل يشاهد مقابله في كره قدم، فغادي نقول ليه خويا الله يعطيك عقل، انا من عندي الله يعطيك عقل، لان باش تفقد الحياة ديالك ولا باش تعطب بسبب كره، فغادي نقول لك اخويا الله يعطيك عقل. كنعرفوا بان فريق الرجاء عنده جمهور لا يقدر بالجماهير الاخرى، جمهور لا يقدر بالجماهير الاخرى. بحال دابا هي بنت هي كترد كتبوع، هناك اصابات كثيرة في صفوف الجماهير. كنقولوا بان للرجاء شعب وللفرق الاخرى جماهير. اليوم راه الجماهير جاو من كل مدينة، جاو من كل منطقة في المغرب، جاو باش يشجعوا الفريق ديالهم. ولكن باش توصل ان الشخص يغيب séance. من كل المدينه. اش بان لك في هذه الحالة اللي وصلوا لها الجماهير اليوم؟ اليوم يعني ما تعرض له جمهور الرجاء فهو يعني امر شائن ومهين، لان الانسان يقطع ال ticket ديالو ويجي من مدن اخرى ويجي امام هذه البوابات ويشبع عصا وما يدخلش. انا كنرجع كنحمل المسؤولية كامله. تبان تهضر. اش بالك اليوم في هذه الحالة اللي وصل لها الجمهور؟ ملي كنشوفوا اغماءات، شوف الناس ما طايحين في الارض، الناس ما طايحين في الارض، ما خاصناش نبينوا لهم الوجه ديالهم، ولكن عقلاني وزعما ما فهمتش انا هادشي. العدد كبير ومقابله مهمه، ولكن باش توصل للدرجة لا. واش كاين سوء تنظيم؟ انا كنحمل المسؤولية الرجال والله، يعني هما السبب. خاص سيارة الاسعاف تكون حاضره، خاص سيارة الاسعاف تحضر في اقرب وقت لان.